الجو هيك، الحياة حلوة، الامور طيبة اليوم، خبل الجو كلش حلو. وين القي هسه؟ يا ابويا بس هو يحلها هاي الشغلة. يا يابا يا ابويا شيخ منصور، منصور يا يابا. خير شيخني، جيتك خير. شوف جيتك بشغله، قالوا لنا عليك مراد العراقي وجيتك بطلب. مراد العراقي؟ ايه. تبشر. شو تريد؟ انعجبت ببنيه. عجبتك بنيه؟ ايه، واريد انك تخطبها وماكو غيرك في الدنيا. سلاح لو بدون سلاح؟ نحتاج سلاح. تبشر. خاف عم الله. قوم يلا قوم قوم يا الله يا الله. السلام عليكم. حياك الله، اهلا وسهلا. طبعا اليوم جايين نخطب ايد بنتكم حنين الخجوله لابننا علاوي. وانت ايش رايك ابو حنين هسه شو تقول؟ والله يا شيخ انت عزيز علينا، بس اني بنتي اريد لها واحد طيار مثقف. طيار؟ في طيار بنتك تجربه؟ الطيار المعفنه؟ الوسخة. طيار تجربه المعفن. طيرهم طيرهم. ايه يلا. ايه عافية اخوي. طيار بنتك تجربه؟ طيار؟ طيار.